بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ودوا لو تكفرون كما كفروا فاتكون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فاخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءكم حاصرات صدورهم أن يقاتلوكم ولو شاء الله لاستلهم عليكم فليقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا عليكم السلام فما جعل لكم عليهم سبيلا سيجدون آخرين يريدون أن يعونكم ويعمون أقومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا عليكم السلام ويكفوا أيديهم وخذوهم واقتلوهم حيث سكفتهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا فما كان لمؤمن أن يقاتلوا مؤمنا إلا خطأ ومن قاتل مؤمنا خطأ فاعتهير رقبة مؤمنات وديات مسلمات إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبات مؤمنات وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق وديات مسلمات إلى أهله وتحرير رقبات مؤمنين فمن لم يجد فصيام شهرين فتتبعين وتوبة من الله وكان الله عليا حكيما ومن يقتل مؤمنا فتعظم جزاء جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد عذابا عظيما. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربت في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن أتى عليكم السلام مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فآتوا الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن له عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعلمون خبيرا.